السلام عليكم متابعين قناة فصالات فيكي، أهلا وسهلا بكم. رجعنا وعاودنا بفيديو جديد. طبعا هسه الفيديو فصالات ملونة، أكثر البنات يقولون نريد فصالات ملونة بالتعليقات، فاني اليوم وفرت لكم هاي التشكيلة من الفصالات كلش حلوة وبسيطة وإن شاء الله تعجبكم. ما عليكم إلا تكملون الفيديو الأخير وتعطون حق الفيديو شوية بضغطة لايك وتعليق حلو خاطر يشجعنا بعد أكثر وأكثر. تشوفون اليوم الفصالات كلها جديدة، والفيكة مال هاي السنة كلش حلوة وبسيطة وما بيها زيهات أكثر من اللازم. ما عليك بس تتابعين القصات اللي بالصدر، تتابعين فيكة الردين وتكملي فد دشداشة حلوة مرتبة إلك وللعائلة. تشوفون بنات اليوم هذا أبو اللاستيك محورينه من الخصر مو من الفوق بالصدر. وهنا طبعا الرياضي يجنن، طبعا هذا أكثر الفصالات اليوم القيطان بالأخصار كلش حلو ومرتب. هنا هم بسيط الفصال كلش حلو ويجنن. هنا بعض البنات ترتيب.